السلام عليكم. ها هي المفاجأة، اختنا اللي من امريكا نورتني، الله ينورها، الله يعطيها ويغنيها. تحياتي للجمهور الكريم داخل الوطن وخارج الوطن. هذا هو الصويلين بعد ما خيطت معاكم، بعد ما شفتوني مشيت اختاريت الثواب، شاركت معكم الثواب، شاركت معكم الخياطة، شاركت معكم، ولكن دابا غنشارك معكم حتى الصويلين اللي ديك السيدة في الامنية ديالها خصها تشوف الصالون مفرش، وها هو تفرش اختي، والله يجعل لك ميزان حسناتك وشكرا لك بزاف بزاف. واخا السدادر الصراحة طايحين بالين طايحين، والسدادر حتى هما شوية على قد الحال. المهم وكا كان السدادر زينين غيجيو اكثر زوينين بصراحة، غيجيو مجبدين وغيجيو اكثر زوينين، حيت جايين غير صغار فهمتوا. هذه الطلامطه انا درت ديال 70 هما غير ديال 60، درتهم على حسب الا جاب الله و جاب الله ولا ربي نزل شي جنود من جنود الله عز وجل وربي يكرمنا بناس الخير بصراحة. هذه من دون يعني كنفتخروا بهاد الناس اللي كيجيبهم لنا ربي تعالى وتبارك. راهم القنوات كبار كيشدوا 10 المليون في الشهر، وما رغم ذلك كيقيلوا كيناشدوا الناس بحال هاد الناس الطيبين. ما بالك حنا اللي ما عندناش حتى الصفر، بادينها من الكرا، بادينها خوتي من الكرا، بادينها من السوايع الوليدات خصنا نقريوهم، بادينها من الروض، بادينها من كل هي حاجة. علاش ما نقولوش يا ريت يا ريت يا ريت وتفاعلوا لي مع القناة ديالي يا خوتي، يا ريت يا ريت طلع لي القناة ديالي. والله وصلت انا كنشد هاد الثمن ونشد غير من في الشهر اخوتي، اقسم بالله ما نادي شي حد، والله ما نادي شي واحد. علاش ما نادي؟ تحياتي الناس الجالية ديالنا واللي كيعيطوا لي واللي مساكن اللي منهم عاونوني، الله يعطيهم يغنيهم، وبكل بكل زعما بكل افتخار. ولكني حنا كنا كنشدو زعما هاد، كنا كنشدو هاد المبلغ هذا، ما غادي ما نبقاوش نقيلو شادين اللايفات وشادين التليفونات ديالنا في الفيديوهات، عاونونا ديروا لنا فعلوا لنا تركوا لنا، والناس غير كدير في الحوانت ودير في هذه. حنا ما حسدناش هاد الناس، ولكن بركة من السعايه. حنا ما رغم ذلك بسيطين وعندنا القناعة غير على قد الحال، وكيسلط علينا ربي هاد الجنود الخفاء الله يجازيهم بالخير. وما رغم ذلك مساكن يعيطوا ويعاودوا بحرا، كنقولوا لهم غير وجهكم حسن من هادشي كامل، وراهم عارفين رسوم الناس اللي كيعيطوا لي واللي كيهضروا معايا، راهم عارفيني كي دايرة. انا ما كنرضاش اخوتي، اقسم بالله ماشي ما كنرضاش، ما كنبغيش الانسان الله يحسن العون، ماشي الانسان هادي نقيل انا عطيني فعل لي ترك لي. انا كنقول عاونوني في القناة ديالي، والناس هي اللي كيعيطوا لي مساكن واللي كيقولوا لي بحال هاد السيدة اللي عاونتني مسكينه، الله يجازيها بالخير يعطيها ويغنيها. يعني الحمد لله صيفطها لي كما خلاتها هي مسكينه. قلت لها واحد الكلام، قلت لها شكرا لك حبيبه والله يرحم الوالدين. كتقول لي شوفي الشكر لله عز وجل هو اللي سخرني لك، شوفي الكلام الطيب ديال الناس، شوفي الكلام الطيب دولاد الخير. ماشي غتقول لي، ماشي قالت لي مسكينه شكريني قدام الجمهور ولا انا اللي بغيت، هي قالت لي ما تجبديش كاع هاد السيرة، شري وغير وريني الصالون مصوب فقط، شري قدامي وريني الصالون وشاركي معايا فقط. ما قالت لي مسكينه قولي انا، ما قالت لي قولي انا من امريكا، ما قالت لي. يعني الناس الطيبين والناس اللي قلبهم شبعان اخوتي. وها انتم اخوتي كي جاكم صالوني. صافي غنكمل معكم في الجريدة، نخرج معكم. هذا هو بيت النعاس اللي عندي انايا هنا، ها هو. وهذا هاد الطبلة كنردها انا هنا، بعدا نولي لكم الجهة الثانية. هذا واحد السداري خصني هنايا، ولكني ما غنديروش. علاش ما غنديروش؟ على حسب هاد الطبيله هذه ديال الماكلة كنديرها تما خوتي باش وليداتي كيصيبوا فين يلعبوا الصغار. هادشي اللي كاين، حيت انا ما عنديش التاسع بزاف، واخا الدار ديال 80 متر هاد الدار اللي كاريه. وتحياتي الناس، تحياتي الناس اللي كيقولوا لي الدويره زوينة وهادي، راه خوتي ماشي ديالي، تحياتي ليكم اياه. ولكني راكم شحال من واحد كيقول لي مسعداتك عندك داك الدار هادي في الخاص ديال في الخاص ديال التيك توك كيجيو عندي يهضروا معايا هادي. شوف اخوتي راه ماشي داري، اقسم بالله واقسم بالله ما هي داري، غير باش نكونوا باش نقول لكم هذا الشيء هذا. دابا غنخرج على الدار، هي زوينة الدار غزاله في الصراحة، الله. ها نتوما الدار غزاله، الجفايف راه فين نخليهم بعد يلاه سيقت. ها نتوما شوف تبارك الله، انا الصبغ كنخليهم غير برا اخوتي، ها نتوما ما ندخلهمش للدار، ها الصبغ غير برا. ها نتوما الدار كتشعل، ها نتوما على غفلة، ها نتوما. هانتوما وتبارك الله عليكم اخياتي، ولا يخطيكم، الله يجازيكم بالخير، وشكرا على التفاعل ديالكم مع القناه. وحتى نتوما كل الشكر والتقدير لكم. وكما كان هذا الجمهور ما غيشوفونا ناس اخرين، ما غيشوفونا الناس بحال هاد الطيبين اللي كي يعاونونا ويعطونا les cadeaux، الله يعطيهم يغنيهم فضلو. شكرا لهم بزاف بزاف، وسمحوا لي بقوة الفرحة، بقوة اللي يعني انا الحمد لله اللي ما فرح من القليل ما غيفرح من الكثير. انا كنفرح ولو بقليل، اللهم لك الحمد، اللهم ديمها رزق علينا يا ربي، والحمد لله، اللهم لك الحمد. وشكرا شكرا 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 الناس الجالية بزاف، وداخل المغرب وخارج المغرب كاملين اللي كيتفاعلوا مع هذه القناة البسيطة، شكرا لكم بزاف. وراني كما كتشوفوا مضغوطه مع راه كتصب الماكينة كتصبن وسميتو، وعندي الشغال بزاف اخوتي، مع عاد جيت من العروبية كما كتشوفوا، والله الا وعاد راني هذاك موطور عندنا تمايا مغطيه ولدي مسكين كيمشي به المهم هادشي كيبقى الكواليس. والمهم كما كتشوفوا هذه نورت الشمس تبارك الله. هانتوما هنايا، هانتوما خوتي، هانتوما نورت الشمس هذه يا خوتي. ها حبيب بقات جبرتهم ولادي مساكن، كي حيت ولادي ما مشاوش معايا، كان كيحفظ واحد، مسكين كيمشي لواحد كيتعلم في واحد الصنعة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، اش قلت لكم كيمشي على هذا الموطور. ايوا ها نتوما الجريدة والقناريه والقزبر جبرتو يبس، ما سقاهواش، والنعناع هو اللي باقي شي شوية. كما كتشوفوا هادشي هذا. ايوا تبارك الله عليكم العزاز، ولا لا يخطيكم علينا، والله يجعلها في ميزان حسنات كل واحد كيمد يد المساعدة لخوه المسلم، الله يعطيه ويغنيه من فضله. وهذا ما غيدي بنادم معاه الصراحة الله. انا بعدا كنقول واحد الكلمة دائما هذه كنقولها بيني وبين نفسي، وغنقولها حتى مع الجمهور ديالي، اقسم بالله كنقول انايا وربي تعالى وتبارك عز وجل الحبيب يقعد بيا ولو شوية، ناخذ غير دويره، والله القاسم هذا ما كنوي، كنقول ناخذ غير دويره، والله كل واحد مسح له دموعه، اقسم بالله ما نخلي شي واحد دموعه هابطين. انا هكا كان هكا الامنية ديالي، وربي فاجئها عليا خوتي. وهذا ما كان العزاز، والله يخطيكم، ومع السلامة، وتبقاو على خير، bye bye عليكم.